لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكرهك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل